تعالي يا تافهة، مفكرة انك رح تهربي مني؟ انا ما حدا بيقدر يهرب مني بالمرة يا تافهة، ولا حتى انت عم تسمعي؟ رح تكوني أول ضحية بتصير ذكرى. كله رح يعرف عن قريب إنه كايلاش بولدار رجع من جديد. اتركيني، اتركيني. اتركيني، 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 بعدي عني.